درناك لذهبي؟ ما تقدرش تخاف شوية ربي فيا وفي وليدنا اللي راهو جاي للدنيا، ولا خلاص وليت ما تحشمش؟ سمير لو جاه ربي بطل هذا الراش اللي راشتنا به كامل حياتنا. جيب لهنا هذاك واش خصك، غير ذهبي ماني ما ديتوش. شوف كيفاش وليت كي المهبول. بالك اسمعي يما، فهمتي؟ نقول لها خليها تعرف واش ربات، كان جيت تحشم من يماك ما ديرش واش راك دير، خليها تعرف بلي كرهت لي حياتي. هذه حياتي يا حياتي، نعيشها كيما نبغي. يا ترى شكون؟ كمال. ماما قال لي كاع مواجدين ومخرجين دوكا. مرحبا. هي بصح بابا مازال ما لحقش ماما، بديت نتقلق. ما تخميش ma chérie، دوك يجي. هذا ما يكون غير خالك منصور، دوك نشوفو. الو كمال، ça va؟ لا لا عيطت لك غير باش نعرف راكم لاحقين. Normalement ني شابه على العادة، j'ai fait de mon mieux. ولا لا ما نقولكش، ça c'est surprise. OK d'accord، à toute. صحة الشباب ديالنا. Salut. واش راكي ça va؟ بخير. شوفي من الاخر، راكي تعجبيني بزاف وحبيتك من النهار الاول اللي شفتك فيه. واش قولك تسيبي منصف وتجي تزوجي بيا؟ على بالك لو كان يسمعك سي منصف تهضر معايا هكا ومن بعد كي يسمع، على بالك بيه بلي يبدل بزاف والصح ديالو في الدار. بصح اللي مزوج بزوج يقدر يزيد الثالثة. Oui، احكمي في هذاك الخيط معنا. بصح على بالك اللي يتمنى خير من اللي يقطع لياس. J'ai un pressentiment بليك تحبيني بصح. Pressentiment ولا excès de confiance؟ Les deux. D'accord. شوفي عندي خدمة عند منصف، entre-temps تيخمي واش قلت لك. OK. تشاو. تشاو. راني نخمم فيك. كي تروح ساره واش راح ديري؟ والله يا خويا منصور راني نخمم في النهار اللي دوك تروح فيه. رايحة تخلي لي الدار خاوية. الوقف صعيب. الا voilà العروسة. قولي لي انت sûre هذه بنتك ساره ولا واحدة اخرى؟ بنتي العزيزة la prunelle de mes yeux. ما شاء الله. الله يسلمك خالي. بابا مازال ما جاش. فكرتيني دوك نعيط له. سهيلة، سهيلة، غير الخير بنتي، علاش هاد البكا؟ ها؟ كي تشوفي هاد العينين هكا عرفي بلي وليدك هو السبة. كرهني حياتي، كرهتكم كامل في هاد الدار. هاد لا دروك راح تقتلوا ولا كامل ما على بالو شنو يدير. يا سهيلة بنتي، سمير مليح ويحبك، لازم نحطوا اليد في اليد باش نخرجوا من هاد المحنة. الله يسجيك يا بنتي، اصبري عليه. ماما انا حابة نعاونو يما، بصح بزاف عييت كرات. حابة تعاونيها؟ هيا تقف معايا بنتي، نهبطوا لتحت نشربوا فيها قهوة ونحكيو. هيا امسحي دموعك، يلا يلا يلا، هيا وقفي. خلاص قلنا ما تقلقيش، عمي منصف دوك يلحق sûrement تكون l'encombrement في الطريق. على سلامتكم، مرحبا بكم. الله يسلمك. واش راكي صفيه؟ واش راكي ويزا؟ لاباس؟ جوزي تفضلي. كمال واش راك؟ لاباس الله يعزك. شتي كيفاش؟ ماما كاع هنا وبابا مازال ما لحق. خلاص ساره calme-toi، sûrement دوك يلحق. En plus اليوم نهارك ما لازمش كاع تقلقي. دوري شوفي، دوري ديري هكا تحكي. خلاص ساره ما يردش، على بالو دارها كحلة. ولا نقول لك ما نعيطش، خليك يجي نفرجك فيه. يا سمير ولدي باش ندعي لك اللي فيك يكفيك. وصلت للصياغه والضرب وانت علاه ما قلتيليش؟ ضحكتيني، نهارك حل. سمحي لي نقول لك باللي انت اللي فششتيه، خاطر لو كان ماشي انتيا ما يخرجش هكذا مدروكي ويتبع في الطريق المعوجه. انا اللي فششتو. علاش راني نكذب؟ ياك كي عايشه معنا وشايفه كلش بعينيك. Déjà ماشي غير نفشش ومهبول تاني، لا خاطر اللي صحاح بعقلهم ما يديروش هكذا. اقل حاجة يشوف الوليد اللي في كرشي. يعطيك الصحة، يعطيك الصحة يا لاله، فرغي قلبك فيا. يلا زيدي زيدي قولي واش كاين في قلبك الثاني. هذا ذهب يما المرحومة، هذا واش قعد لي ما ريحتها. انا قلت نموت بالشر وما نبيعوش. شوفي يا يرجع الذهب تاع يما يا نعيط لخويا يدبر راسو معاه. هيا حشمي، هبلتي؟ علاش نتوما عندكم اللي يهدر الحق هبل في هذا الدار؟ سهيلة راني قد يماك، اسمعيني مليح واش نقول لك. كي تخبري عصام خوك واش حابة؟ حابة تطيح الروح؟ ها؟ يتقاتلوا الرجال بين بعضهم. ما تخافيش خويا عاقل، ماشي كيما وليدك كل ما زوج يرفد يدو. انا اللي رافده وليدو ما سلكتش منه، وزيد بلا حشمه يرهج هذاك الراش قدامي. هذه اللي المرمى الناس تحشم منها. ولا اني غلطه؟ اهدر على سكتي. نسيت، نتوما في هاد الدار كامل عندكم الحق، غير سهيلة. لا لا، نقول لك حاجة، انا نهمل شومبرتي خير. اسمع، جيب لي كاع les informations تاعو وبعث لي الصورة تاعو درك، فهمت؟ دركا. هذا وين جيت؟ راهم جاو الخطابة، راهم يسقسيو عليك وما لقيتش واش نقول لهم. مساء الخير عليكم. اسمحوا لي، اسمحوا لي طولت عليكم، خدمة وشغال. واش راك شوية؟ لاباس. كيف الخدمة ça va؟ هاي تمشي دابا. الحمد لله. ما نطولش عليك، جينا نخطبوا بنتكم سارة لوليدنا كمال. بدلت رايي، مانيش قابل بعد الزواج. بصح كنا متفاهمين. ما كتبش المكتوب. قبلنا كامل الشروط تاعكم. ما على باليش بالشروط تاعكم. خبرنا واش هو دوك المشكل؟ من ما جبتي لوليدكم؟ بابا ما كتبش المكتوب. ما كتبش المكتوب. عمي منصور، واش كاين؟ غير الخير يا اخي، تفهمنا ولا لا؟ لا لا، الله يسهل عليك. منصف واش كاين؟ كمال، لا لا، كمال كمال كمال. ايه الله يسهل عليك. نستاهلوا شوي صرفيه على خاطرش انا جيت برجليا. يعطيك الصحة صفيه. الله يسهل عليك. ويزا استناي. واش هذا اللي درتو؟ واش تبهديل؟ بهدلتني قدام خواتاتي ونسيبي. كنت عاقل. واش اللي صرا؟ وين رحت تنبع؟ وين؟ يمشي يمشي، روح الله يسهل عليك. Tu es fou, hein? Tu es malade. علاش درت كامل هادشي لبنتك؟ علاش؟ يا اخي كنت موافق. فهمني. ما عندي حتى مفاهمة نفهمك. منصف بهدلتنا، بهدلتنا. En plus avec ma sœur. علاش؟ من وقتاش حبيت تفهمي وعلاش؟ من وقتاش؟ صح. كنا صغار يلعبوا، يغنوا، يصوتيو، يديروا فينا حالة حتى يقلقونا. كي يكونوا راقدين هكذا سبحان الله تقولش عليه ملايكة. توحشونا عاد نشوفوهم من ضرب جديد، يزهيو علينا الدار. معليش هبلونا. يفطن وليدي برك من بعد يهبلني طول حياته. راكي وحدك هنا؟ مانيش وحدي، راني مع خويا، خرج quelque part يعاود يولي. المرض اللي جيت نشوفوه خرج. Non merci. Ce n'est qu'un jouet pour l'enfant. واسمه؟ فؤاد. هذا ليك. ميرسي. مزيان. ان شاء الله يبرا ويرجع خير من بكري. بقى على خير. خلاص سارة calme-toi، راني sûre بلي عمي منصف يا كان مقلق يا كاينه حاجة اللي بدلت له رايو. ليلى وشنو هي هاد الحاجة اللي تبدل له رايو هكذا؟ واش من وجه نقابل به كامل دوكا؟ والله ما على بالي يا ساره، بصح راني فهماتك، على بالي واش راكي تحسي. كيفاش كي حاسه بيا؟ انت اللي تبهدلتي ليلى. البارح كان يقول لي مبروك عليك بنتي العقوبة لعرسك، ودوكا يبدل رايو. كيش ما صرا، كيش ما سمع لا كامل، راني حابة نفهم هذا ما كان. ساره بنتي calme-toi، هدني روحك. باباك ما حبش يفسد لك الخطبة. Je suis sûre كاينه حاجة. ماما وشنو هي هاد الحاجة؟ وشنو هي هاد الحاجة اللي تخليه يبهدلنا قدام الناس؟ سيد à peine دخل في ال sujet حاوزهم كاع. عندك الحق، انا تاني خممت لها. ان شاء الله تكون عنده une explication. وكامل واش راح يدير في بالو دوكا؟ سارة تعمليش راسك. اليوم تبهدلنا تاع الصح، احنا اللي بعزنا وقدرنا نتحوزوا هكذا. صح يا منصف، غير الجبال اللي ما يتلاقاوش. وتاتا صفيه زعما كانت على بالها؟ اسكتي ما تهضريليش عليها هذيك، bien sûr تكون على بالها، بصح هذيك حسبها معايا. تاتا بلا كاين كش حاجة خلاتو ما يقبلش. منصف عامل هكذا من زمانو داير هكذا. معليش دوكا le plus important كمال وين راهو؟ même في la chambre تاعو ما كاش. كمال مسكين وصلنا وراح لخدمته، ربي يجيب الخير اليوم. دخلك في روحك يا وليدي. واش دخلك انت؟ واش دخلك؟ ها؟ ياك صحتي هذه، صحتي وانا حر فيها. سمير سمير الله يعيشك. سمير سمير سمير، قلت لك ما تزيديش تدخلي روحك في صوالح خاطيينك، ما تفهميش انت. سمير خرجي عليا. سمير سمير وليدي الله يعيشك، حل الباب. سمير افتح لي وجه ربي، افتح. سمير صحتك يا وليدي. سمير وش بيك؟ وش كاين؟ سمير سمير وليدي يفضح. خلينا منه، خليه. سمير تفضل. حضرات، راح نبداو التحقيق مع منير اللي لقينا القبض عليه. ولا يحبداو معاه، على بالي راح يعينا. علاش نتوما بداو معاهم هذا ناجي وهضروها؟ لازم نعرفوا عليه كلش، مع من كان، مصلحة شكون كان يخدم، المهم هضروه مرمدوه. OK حضرات. تفضل. لخدمة الوطن، مؤكدا أن عمي منصف هذا جارنا يحيى يكون بتحقيق عدالة اجتماعية واقتصادية بين أبناء الوطن الواحد. لا بد علينا أن توجه. كمال علاش ماما لازم نهضر معاه، mais ما على باليش ما منين نبداو شحال نقولو. ساره بنتي ما يكون غير الخير، دوكا راح الحال، il vaut mieux dormir. ان شاء الله غدوه ربي يفرجها. هضري معاه وانا من جهتي نهضر مع باباك، لازم يقولي واش كاين. وهذه الحكاية خلصت من ما تبوجوش. منصف الله يهديك، واش راك تهدر؟ فهمني. انت يا ساره نحي الاسم تاع كامل من راسك. بصح علاش؟ واش صرا؟ قررت وما نعاودهاش. يا ربي ماما وخالعني jamais شتو كيما هكذا، باين مخبي حاجة. زياد هذا وين تجي؟ صح قول لي برك، وعلاش كي نعيط لك ما ترفدليش؟ كاين جديد لميا؟ ما كاين حتى جديد. هاوليك مسكين قوي souffre كيما خليتو كيما راه. ما نكذبش عليك راني خايفة. surtout خليتوني وحدي نتوما كي انت كي منصف. لميا كنت نحوس على caméras surveillance قدام المسيد، كش ما نطيحوا في الخيط على السيد اللي دار العملة. وزيد اني خليتك مع راجلك. واش من راجل هذا لاك تهضر عليه؟ هادشي العزيز راه ولاتي ب les fiançailles تاع بنتو. oui لميا خلينا من هاد الهضرة يا اخي. قبل ما تزوجوا قال لك بلي la famille تاعو الاولى قبل الناس كل، وانت قبلتي. ايه قبلت وعمري ما شكيت، وانت راك شاهد على هاد الشيء. وهذا اللي راهو بين الموت والحياة شكون؟ ماشي وليدو. خلاص اختي خلينا مع فؤاد درك، خلينا ندعو له باش يفطن ويرجع لنا على خير وبخير، والباقي سهل. En tout cas, ici, il est entre de bonnes mains. Les médecins, ils ont tout fait. خلصان ولا مازال؟ هذا وين تفكرت بلي خليتنا في السبيطار. واش قالوا على les médecins؟ حبيت تعرف واش قالوا les médecins؟ Les médecins راهم يقولوا لك روح توضى وصلي وادعي له. هذا الا تعرف تصلي وصلاتك مقبولة. وراك في الخطفات تاع الطفل. matricule اللي عطاته لي لاميا نهار تاع طوموبيل مسروقه، donc مازال. من بابا فؤاد. مرحبا بكم، تفضلوا مسيو. كيفاش تحسن ليا شوية؟ ما نخبيش عليك، le cas تاعو il est vraiment délicat. في هذه la situation il faut patienter jusqu'à la stabilisation تاع الحالة تاعو الصحية، après نعاودو نحكو. ولا ما كاش حل هنا نجمو نبعدو. خي قلت لك الحالة تاعو الصحية elle est vraiment délicate، لازم حتى تجوز les 48 heures باش نشوفو est-ce que نقدرو نقلوه ولا لا. لا Votre correspondant ne répond pas. فيك تيم وعايش جريح يا خاطري ومانيش مليح، صابر وراني souffrir. من هم الدنيا نوقف ونطيح، يا ويح اللي طلب يا ويح، جريح وتغيدني عمري. واحد ما لقاها كيما بغاها، انا حشقتها هو داها ودارها المكتوب. فرق القلوب، بغيت وربيت وحنيت، في التالي تغبت والتكويس راني مغلوب. في القلب مضروب.